كناخدو التراموي كل واحد حافظ المحطة ديالو، ولكن باش تشد الطريق في اتجاه صحيح خصك تكون عارف واش من هنا ولا من لهيه. اليوم غنسولو ركاب التراموي ديال كازابلانكا واش عارفين السميات ديال les terminus. كي دايرة؟ الحمد لله، كلشي بخير. فين غادا؟ غادا الخدمة. الله يديك على خير، ولكن قبل بغينا نسولوك، الا شديت الترام من سيدي مومن ونعست حتى ال terminus فين غنلقى راسي؟ غادي تلقى راسك في ليساسفة. وتصدقي معطلة الخدمه، برافو عليك، جواب صحيح. تلقى راسك في ال terminus. وال terminus شنو كنيتو؟ لا صراحة ما عرفتوش. في المرة الجاية ان شاء الله. كي داير؟ لاباس الحمد لله. بغيتي تبين لينا واش انت كازاوي؟ انا ولد الرباط، ولكن تجي كازا بزاف تستعمل الترام. مرحبا بناس الرباط. الله يبارك فيك لاله. عرفتي اسم ال terminus؟ لا، ما عرفتوش بالضبط. وعندك تنعس في الترام. ديما فايقين. تبارك الله عليك. في سيدي مومن القى راسي في ليساسفة. ليساسفة، جواب صحيح. ياك ما وقعت ليك؟ كنت واقيلا جيت راكبه من هنا وكنت غادا واقيلا غير شي station بحال هكا، ما عقلتش فين وغفلت، صافي لقيت راسي وصلت ليساسفة. هي كترتاحي في التراموي وكتنقلي بالك هاني. وحنا موعدنا الحلقة الجاية مع سؤال جديد.